اشتغل. الرحمن الرحيم. كمل معاك بس يا شباب. زي ديت انضف 100 مره من الصداره اللي انتوا تحطوها في الاول، لان المنطقه دي بتبقى معرقه. فمع الحجازه دي المنطقه دي مش تبقى ايه؟ معرقه. بس انا ليا طلب صغير. طب ما تعملوا لي حجازتين كمان غير الحجازه دي، غير الحجازه اللي راميه الفراخ. حجازتين كمان ورا. هتقولي طب لازمته ايه يا باشمهندس؟ حاضر عينيا الاثنين. معظم عنابرنا مش عايز اقول كلها بيحضن في اخر العنبر، في اول العنبر، ويبدا بعد كده يوسع، مش كده؟ تمام. حلو قوي. مع الوقت تبدا الفراخ تتحرك يمة صدر العنبر او يمة المكان اللي تخش منه. فببدا الاحظ ايه؟ الاحظ ان الفراخ موجوده قدام اكتر، في النص اقل، في الاخر مش موجود فراخ، صح كده؟ صح. طب ما انت تعمل حاجه حلوه بقى يا جميل. وانت بتوسع خد الحجازه دي معاك. يعني انت لما توسع وسع من جوه ومن بره، بمعنى ان في الاصل بدات سبع باكيات. اجي الباكيه الثامنه اروح مديها شويه فراخ على قدها واقفل عليها. طب الباكيه التاسعه ازق لها شويه فراخ تاني. يبقى انا اوزع الفراخ جوه العنبر بالكثافه اللي انا عايزها. هتقول لي طب دي لازمتها ايه يا باشمهندس؟ ما مش ناقصه وش بقى. اقول لك عينيا. صلى على رسول الله. توزيع الفراخ جوه العنبر يعمل معايا تجانس للفراخ في الوزن. تصدق؟ هقول لك ليه. الباكيتين الاولين بيبقى فيهم عدد من الفراخ اكبر، مش كده؟ طيب وعدد العلافات اخباره ايه؟ زي كل الباكيات. نفس العدد بتاع كل باكي. صح كده؟ صح. طيب انا هنا مثلا سي هفترض انت بتحط 10 علافات في الباكيه، مش كده؟ تمام. طيب ال10 علافات بتوع الباكيه الاولانيه عليهم كام فرخ؟ طيب وال10 باكيات برضه، وال10 علافات برضه، بس بتوع الباكيه الخامسه عليهم كام فرخ؟ طب لو العدد شبه العدد مش هيبقى عندي فرخه كيلو وربع وفرخه 2 كيلو ونص. صح. هيبقى عندي الفرق الطبيعي ما بين الذكور والاناث، صح؟ تمام. يبقى انا اعمل ايه بقى يا جميل؟ اتحمل الفرخ. تعالى اعمل فرخ. ال1000 فرخه دول ملمومين على 10 علافات، وفي 500 فرخه ورا ملمومين بردك على مين؟ على 10 علافات. طب انا عايز التوزيع تبقى متناسبه. اخر ما انت معاك 250. الحجازه جميل. مش الحته دي زحمه؟ هات لي حجازه وزقهم لورا، بحيث ان انت بنظره عينيك الباكيات كلها تبقى ايه؟ متساويه، ويبقى لها نفس عدد العلافات ونفس عدد الايه؟ السقاء. هتقول لي يا باشمهندس بقول لك ايه؟ احنا بنزود علافتين ثلاثه في الباكيه الاولانيه ولا الباكيتين الاولانيين عشان دول بيخلصوا علافهم بدري. فالواد اللي عندي في المزرعه واد عامل نفسه عم عبده الناصح، كل شويه اقعد اقول له الباكيتين الاولانيين العلف فضي، فراح مزود لي ايه؟ علافات في الباكيه الاولانيه. حلو، كلامك جميل. طب واخبار الهواء ايه؟ برضك تعرف توزعه كده؟ تعرف تزود شويه هواء الاولانيين وشويه هواء اللي في النص وشويه هواء اللي ورا؟ تعرف تدي كل واحد على مقاسه؟ لا مش عارف. يبقى اعمل اللي انا بقول لك عليه اسهل. فهمت دماغي ولا لسه؟ تمام. يبقى هتعمل لي حجازتين زياده. الحجازات دي هخلي الفراخ شبه متساويه، خلي الباكيات شبه متساويه في عدد الفراخ عشان يبقى عدد العلافات على قد عدد الايه؟ الفراخ. يبقى هو ده السبب اللي خلى عندي فرخه كبيره وفرخه صغيره. بتبقى هندسه في عند التبريد فراخ زحمه، هتلاقي وزن قدام غير الوزن اللي في النص غير الوزن اللي جوه. حلو. انت بقى بذكاء المصريين المفرط يروح العامل اللي عندك في المزرعه عامل ايه؟ زود علافات قدام. يا ناصح. نفس الزحمه هي برضه. نفس الزحمه. طب ما انت يا جميل اعمل لي حجازتين زياده زي دول. حجازتين يعني بعرض العنبر، مش حجازتين اللي هو اتنين. الزحمه دي بتعمل رطوبه تحت الفرخ زياده ما بتعرفش تهويها. طيب اديك قلت اهو. طب ما انت عندك حل حلو خالص. اعمل الحجازات دي، وبدل ما انا الفراخ معظمها قاعده عند التبريد زي ما انت بتقول ومبهدله لي التبريد والسبله تحتهم زي الزفت والبلل والطري. هو بسبب الجو وبسبب التبريد بيعمل رطوبه تحت منهم. حلو. طب ما انا عايز اخلخل الحته دي. اخلخلها ازاي يا عم محمد؟ اخلخلها ازاي يا عم الحاج؟ ان انا هعمل حجازه زياده وانا بوسع. خليك ناصح بقى. معظمكم بيوزع من ورا لقدام، صح؟ جميل جدا. وانا بوسع، انا وسعت الباكيه اهي. جميل. واحنا شغالين شلنا الحجازات طلع شويه فراخ كده. كفايه يا ابني؟ لا هات
شويه كمان بس اقفل. سهله صح؟ بحيث ان اخلي عدد الفراخ شبه متساوي، شبه متساوي. يبقى انا كل باكيه فيها 10 علافات، فيها 3 خطوط نبل، فيها 4 ساقيات ايا كان، فيها ادواتي قد بعض صح؟ طب ما نخلي الفراخ على قد الادوات. مظبوط؟ طيب حاجه ثانيه مهمه معلش، انتوا عارفين انا بحب التوفير، انا راجل بتاع فلوسات. هتجيب لي بكره سوليتيب، انت اللي هتفهم. هتجيب لي بكره ايه؟ سوليتيب عريض. وهتعمل بقى جميل. انا المفروض ان انا بحجز من ورا مش كده؟ هجيب بكره سوليتيب، انت جايبها اهو، ده انت عسل، تعالى ده انت عسل. شفتوا يا جماعه الراجل العسليه ده؟ طب انا بقولها لكم انتوا عشان الراجل العسليه ده عمل. شايفين بكره السوليتيب الجميله دي؟ الراجل الطيب ده جاب بكره السوليتيب دي، سوليتيب بقى. وراح عامل ايه؟ هو ناصح بس هو بيحب يوفر في الجاز. راح عامل ايه؟ راح مقفل الغرام بتاعت التيوب من هنا. اقول لكم انا كان مقفلها ليه بقى؟ عشان هو كان محط من ورا. فانا الهيتر الجميل دوت بيطلع السخونيه هنا. اسيب السخونيه عندي هنا ليه؟ هو انا عندي كتاكيت الحته دي؟ مش كتاكيت هناك؟ صح؟ عايز تختار حلو قوي عسل. طب ما انا اقفل الاخرام دي. حد اقول الكتاكيت، مش الكتاكيت اولها هنا؟ افتح الاخرام دي واقفل الاخرام دي، كل ما توسع تروح شايل دي. انا عارف ان هو هيتخانق معايا عشان النهارده الستوريتيب بفلوس، بس هعملها له تاني عشان ما ياخدش باله. جميل. فاصبح انا ايه؟ الجاز النهارده بفلوس. حط البكره الستوريتيب 3 شيء واقفل الفتحات دي لحد المنطقه اللي انت ايه؟ حلو. كمان في حاجه مهمه بقى ليك انت الوكيل اللي تعالى. انا افترض ان التيوب ماشي اهو، تعالى بس من يمدي، تعالى من يمدي. انا المفروض في معظم المزارع احضن من ورا اللي هو من يمه الشفاطات واوسع عند التبريد. مظبوط؟ مظبوط. حلو. فالراجل الطيب ده المفروض ان هو بيحضن من ورا ويبدا يوسع كده، وبالتالي هو مقفل ده كله. طب معلش هضيف لك حته صغننه، هضيف لك حته صغننه قد كده. ده انت ضيف ماشي ما علينا. الحته الصغننه هو تقريبا غششها مني من فيديوهات سابقه ان التيوب ده اهو ما يوصلش لحد الشفاط. دي نمره واحد. نمره اثنين، اوعى تحضن في الباكيه اللي تحت الشفاط. ليه يا باشمهندس؟ بس ما انا كل ده عمال ابلع التدريب، بس اسمع كلامي يلا. مع اول تشغيل للشفاط دوت ايه اللي بيحصل للكتاكيت؟ الصوت تجري على قدام. صح كده؟ صح. مش فيها تجري على قدام؟ صح. يبقى انا ليه احسب عليا الباكيتين دول ومع اول تشغيل الشفاطات هيبقى اولي هنا؟ يبقى نقفل باكيتين. يبقى انا اولي فين؟ هنا. صح؟ بعد باكيتين. جميل. يبقى انا افوت الباكيتين دول في الاول، انا بعد كده هدخل فيهم فراخ وكل حاجه، انا مش هخسرهم. يبقى انا ابدا منين؟ من هنا. واخرك في التيوب فين؟ الباكيه دي. ليه؟ الشفاط ده لما هيشتغل كده كده هيسحب الحراره دي هنا. انا ما اروحش مسلم الحراره بتاعتي للشفاط، خد يا عم الحاج انا بدفي بفلوس وانت خد التدفئه من فلوس ديت. الحراره تتهدر بره وانا احط جاز بفلوس زياده. صح؟ وبالتالي هحرق ثاني اكسيد الكربون، هحرق اسيد اكسجين واطلع ثاني اكسيد الكربون زياده. انا مشكلتي في التدفئه في الشتاء ايه؟ ان انا بضطر اشغل تدفئه اكتر. معظم عنابرنا في مصر اللي عامل مداخن ولا بياخد مصدر الهواء من بره، ودي هقول لك عليها لما نوصل هناك. وبالتالي كل الاحتراق اللي جوه الفرن، ما هو الهيتر ده فرن من جوه، عمال يحرق في ايه؟ في اكسجين، مش كده؟ اللي هو النفس بتاع الفرخ. فانت كل ما تشغل تدفئه اكتر كل ما لازم تشغل تهويه اكتر. طب انا مش قادر اشغل تهويه اكتر، عشان انا هشغل تهويه اكتر هسحب من معايا التدفئه. يبقى يا جميل هتجيب لي ماسوره 4 بوصه واقول لك تركبها فين عشان اخد الهواء اللي انا هسحبه اللي انا احرقه اخده من بره. طب لو عرفت تعمل مدخنه وتطلع لي ثاني اكسيد الكربون والهواء دوت بره يبقى يا ريت. هوريك المكان اللي اتحط فيه الماسوره بس بعد ما نخلص هنا كلمتين بس مش هتاخر عليك. لو في اي اسئله عندك ماشي. طيب
في نقطه مهمه، واخدين بالكم من الشفاطين الصغننين الجمال دول؟ عشان في ناس كتير تيجي تقول لك يا باشمهندس هو انا شغل الشفاطات من امتى؟ من اول ساعه. نعم، من اول ساعه. انا النهارده اقدر، انا مش بتكلم على النهارده اللي هو النهارده، انا هستقبل فراخ ودرجه الحراره بره 42، اشغل شفاطات ولا ما اشغلش؟ اسيبهم يتسلوا. ما انا لسه جايبهم يتسلوا. صح، برافو عليك. طب انا يا باشمهندس بقى انت عمال تعقدنا بالله عليك، الراجل ده مركب شفاطات صغيره ربنا يعينه يا رب ويبارك له، انا مش قادر اركب شفاطات، انا لسه قايل لك صاحب المزرعه مدهاني ما فيهاش شفاطات صغيره، اعمل ايه؟ حاضر انا حته كده تكنيك صغيره كده بس ما بقولهاش لحد عشان الناس كلها عارفينها كده. يا سيدي وماله. بص يا جميل، شفت السلك ده؟ شفت للاسف السير ده؟ السير ده في معظم مزارعنا 832 ده رقم جميل. قدامك حل من اثنين، يا تجيب سير اكبر لشفاط واحد في النص، يا اما بمفتاح 17 هتفك لي المسامير دي وتروح مقرب الموتور ده اهو، خلي السير يهوى شويه. خلي السير يهوي. يبقى يا اما ترخي السير بالمسمارين ده اهو، يا اما تجيب سير اكبر للشفاط ده اهو بس. طيب انت بتعمل كده ليه يا باشمهندس؟ حاضر عينيا. كل ما يبقى السير مرخي كل ما يخلي عدد لفات الموتور اقل، فيبقى الموتور اضعف، يبقى اسف الريش الريش اضعف. يعني انا بضعف الشفاط بايه؟ بمزاجي، بحيث لما انا اشغله ما يبقاش شغال بقوته الكامله مع كتاكيت صغيره، لان مش محتاج ال 140 سم، مش محتاج ال 38000 عند 20 باسكال. صح؟ تمام. وفي نفس الوقت مش عايز افتح فتحات كبيره من قدام تضيع لي التدفئه اللي انا عاملها، مش التدفئه دي بفلوس. صح. طيب انا مش قادر اركب شفاط صغيره عشان احنا قلنا ان الراجل اللي مأجر لي العنبر لو شافني بشيل طوبه ولا بحط طوبه هيطلعني من المزرعه. خلاص يا عم مش قادر تركب شفاط صغيره، مش قادر تعمل شفاط صغيره، وماله؟ يا تهولي السير ده اهو من المسمارين ده اهو، يا تجيب سير اكبر بحيث يبقى مرخي، يبقى الشفاط ده هيشتغل بنص قيمته، بربع قيمته، بتلت قيمته. طيب انت راجل غني ومعاك فلوس، هات انفرتر وركبه بره بحيث يقلل لك اللفات بتاعه الشفاط، زي المروحه السقف. الانفرتر ده زي بتاع مروحه السقف، بتعمله على واحد وبتعمله على 5. اللي هو انا بهدي الايه؟ درجات. يبقى انا هشغل الشفاط ده كانه نص شفاط، كانه ربع شفاط، كانه تلت شفاط، كانه الشفاط الصغير ده اللي انا مش قادر اركبه عشان صاحب المزرعه قلنا هيتخانق معايا. صح؟ طيب باشمهندس انت بتتكلم في حلول تضايق، احنا عايزين حل سهل. حاضر، انت متضايق وعايز حل سهل بس مش هو الافضل، اللي انا قلته ده هو الافضل، مش عارف تعمل الحل السهل. حاضر، هتجيب لي شكار، ركز معايا يا عم الحاج عشان انت اللي قاعد في العمر. طب انا مش قادر اعمل الحل اللي ايه اللي انت بتتكلم فيه دوت، لا قادر اركب شفاط ولا قادر اركب سير ولا قادر اجيب سير اكبر. حاضر، هتجيب لي شكار سهله وهتروح مع الاهالي بقى انا نص شفاط. بس خلي بالك ده غلط على الشفاط، اللي انا قلته ده ايه؟ غلط على الشفاط. لو عرفت تعمل حكايه تهويه السير يبقى افضل، تقرب لي السير ده اهو عن طريق المسمارين دول افضل، جبت سير اكبر افضل. انت راجل كسلي بقى، حط لي شكار. ها يا فندم؟ ما احنا بنقول ايه؟ احنا بنتكلم في درجات. افضل حاجه خالص عندي شفاط صغير، ما تجيبنيش ده. طب مش قادر، احنا قلنا صاحب العنبر لو انا جيت قلت له هحل طوبتين وهركب البتاع دوت هيمشيني من المزرعه. خلاص، يعني احنا بنقول الحلول ايه؟ الافضل ثم الاقل ثم الاقل ثم الاقل. والله لو شفاط يا ريت، ما عرفتش انفرتر، ما عرفتش كبر لي السير، ما عرفتش هوي السير، ما عرفتش شكاره، اعمل ايه بعد تاني؟ بطل تربيع في البيت. اعمل، ما هو انا انت كده هتزهقني. صح؟ قال اصبح بكره كنت ذبحت اي بقره وخلصنا. ما علينا، انا قصدي يعني انتوا اللي دخلتوا نفسكم في بكرات وصفرات يعني. ايوه ربنا انتوا اصبحوا بكره وكنا المهم ليه؟ يا فندم. القصد من الكلام تاني يا شباب، زي ما قلنا
لو عمري يوم والحراره بره اعلى من اللي انا عايزها جوه شغل شفاط. ولو وصل للتبريد. لو انت محضن بعيد شغل التبريد، لو بس ايه بقى؟ لو محضر هنا مثلا عند الشفاطات. يا باشا شغل التبريد يا باشا. التبريد في الاخر. امال ايه؟ بس ما تتجباش. تنسيبه. اديني تنسيمه. عرفت تجيبها بسرعه هواء يا ريت. طيب بالنسبه لسرعه الهواء، ان في يعني ايه هندسه سرعه؟ في هندسه بقى مثلا عمر اسبوع 10 ايام والحراره عاليه جدا، الفرخ بيفحط ويقول لك اوعى ابعد عن التبريد. ليه؟ انت كده الفرخ مش شوف يا باشا اختار اقل الضررين. حضن بعيد عن التبريد عشان تعرف تشغل التبريد. اعمل لي الستاره اللي احنا اتفقنا عليها بره. اعمل لي الشبابيك. ما عرفتش اعمل شبابيك اعمل لي ستاره شكرتين وهربطهم. اعمل لك ايه تاني؟ اجي اربي لك انا؟ اراي واحد صاحبنا؟ ما علينا. المهم يبقى تشغل تبريد. شغل من اول يوم يا باشا. من اول يوم يا حبيبي. العربيه اللي جايه لك مشغله تبريد جوه العربيه يا حبيبي. مش فيها ورق تبريد. ما تشغل يا بابا. انت خايف ليه؟ ده هو في العربيه شغل تبريد على كتاكيت كده اهو يا بابا. انت طول عنبرك 70 متر محضن في ال 40 متر اللي ورا بينك وبين التبريد 30 متر. ما تشغل يا حبيبي. شغل وافتح شباكين من الاول عشان هو ما يخش يا باشا شغل وافتح شباكين من الاول. الله ينور عليك ويبارك لك. شغل. مش عارف اركب شبابيك ركب ستاره. لا افتح شباكين من جنب العنبر. ما احنا قلنا في اول الفيديو اللي فات قلنا ان انا هفتح شباكين في جنب التبريد. كمان في حاجه بقى بتضايقني قوي. هو حضرتك بتشغل عدد شفاطات في الشتاء وانت حاطط لي ستاره على التبريد؟ لا على التبريد. لازم يبقى متغطى عشان التبريد رطوبه في الساعه. حلو. طيب انا اتزنقت في العمر الكبير برضك هتني مغطي التبريد؟ كله اليوم بيفرق عن اليوم بيفرق عن يوم. الساعه بتفرق. حلو. الجو فيه نتفق بس مبدئيا كل شفاط من دول له عدد فتحات من قدام تنفتح له. شفت ازاي يا باشمهندس؟ ازاي يا باشمهندس؟ ازاي يا باشمهندس؟ زي ما بقول لك كده. انا عندي مثلا بفتح شباكين من الاول في الشتاء تحت كل شباك شعله. حلو يعني بس انت فاتح. ما بقول لك تحت كل شباك بدخل هواء بدفيه. انا موافق. دفايه تحت الشباك على طول بحيث ان الهواء يخش من بره في حراره قدامه. يعني انت فاتح يعني الفرخ بياخد نفس. في بقى حاجه بتعملها بتضايقني قوي. الشباك للتهويه والشعله للتدفئه. نحفظ بقى. الشباك للتهويه والشعله للتدفئه. صح الكلام؟ الفراخ سقعت. قفل يد الشبابيك. يخرب بيتك. يعني الفرخ هيسقع منك تكتبه لي؟ ليس ما يتكتبش. لا بتحصل صح. لا. طب اعمل ايه يا باشمهندس؟ اعمل ايه؟ الاثنين. بص يا باشا. وفروا الاثنين. العنبر في العمر ده اهو عايز 10 متر هواء اديله له 10 متر هواء. بس حضرتك مشكورا تدفهم له وهم داخلين. ما تجيش تديله 6 متر هواء وتقول حلوين قوي عليه. الحق يا باشمهندس في ايه اللي حصل؟ الفراخ ردت على علف. انا عندي عين مقفوله. عندي عين مدمعه. قله هواء. ما قله الهواء دي هتجيب لي تنفسي. مش التنفسي بس اسكت. الايكولاي بتيجي من قله الهواء. نعم يا اخويا. ايكولاي بتيجي من قله الهواء. يا حبيبي. والكوليستريديا بتيجي من قله الهواء. نعم. اصلا ما قلتلكش. الكوليستريديا بكتيريا لا هوائيه. طول ما الهواء نظيف والدنيا جميله في العنبر مش هيجي لك كوليستريديا ونضف الشتاء. الكوليستريديا لما بيجي من وراء هندسه. بلاوي. عد بقى CRD وعد بلاويك. مصايب سوداء لا حصر لها. اظبط تهويتك. عايز ما يجيلكش كوليستريديا اظبط فرشتك اظبط تهويتك وشويه شويه خل كده في الميه. خل عنب انتوا عارفين. ماشي. شويه خل عنب في الميه. ما تحطليش دواء. مش هتحط دواء الكوليستريديا. ابيض ولا احمر؟ لا الاحمر. خلينا الاحمر. ومش هتحط دواء الكوليستريديا. عشان كده كل شويه اتفرج على النت الاقي فلان الفلاني يقول عندي كوليستريديا بعالجها بقالي اسبوع وما بتروحش. مش هتروح. ليه يا باشمهندس؟ قدامك حل من ثلاثه يا فندم. عالج السبب ولا تعالج؟ عالج السبب. برافو عليك جدع. انتوا عارفين ان انا راجل مدخن. لما جيت رحت للدكتور بتاع الصدر فبقول الحقيقه يا دكتور انا صدري قافش
قال لي خد الروجيتا ديت وبطل سجاير. قلت له نعم. قال لي ما هو انت لو ما بطلت السجاير ما تجينيش تاني. يعني ما عملش الروجيتا يا دكتور وتاني دخن بردك. قال لي ما هو انت كده حتى انك تدخل صدرك بردك. طب هتقول لي واحد هيجي يقول لي هو يعني يا باشمهندس الفرخ بيدخن؟ اه حبيبي بيدخن. عارف يدخن ازاي؟ اقول لك انا هو قاعد في مكان ما بيتغيرش فرشته، مش كده؟ طبعا طول ما هو قاعد عمال يطلع ثاني اكسيد الكربون، عمال يطلع امونيا، مش كده؟ وحضرتك مقفل لي عليه يبقى عمال ايه؟ يدخن اهو، عايش في الجو المنيل ب 60 نيله ده. كل 3 دي بقى تقابلك ايكولاي وماله ومقفل على الهندسه خايف عليه بالحسن. يا سلام، برافو عليك جدع. لا فتح يابا، ده احنا في الشتاء يا باشمهندس في حاجه اسمها شعله، في حاجه اسمها دفايه، في حاجه اسمها هيتر، في حاجه اسمها الفرخ ياخد حقه من الهواء بس انت تدفهوله. عشان يديك تحويل. ما هيديه تحويل ازاي من غير هواء؟ لا عشان يديك اللي انت هو عايزه. حضرتك لو انت قاعد في مكان لا مؤاخذه في الكلمه، انا هقولها بقى بقله ادب، لو انت خدت اللقمتين بتوعك ورحت مراحيض عامه والريحه يعلم بقى ربنا هتعرف تاكل؟ ما رجعش اصلا. ده ان ما رجعتش مشيت، برافو عليك. لكن لما اجي انا وفر لي الجو المناسب وانا هاكل وانبسط، بس يا باشمهندس يبقى يوم ما العلف بتاعي قل، سبب فيه مشكله. وانا فاكر ان هي مشكله تنفسيه. لا يا حبيبي، لا، انا فاكر ان هي مشكله معويه. فاكر ان المشكله ان هم ردوا على العلف، اصل العلف مش عاجبهم. الفرخ مش قادر ياخد نفسه، وبالتالي ما كلش. انت لو مش قادر تاخد نفسك هتاكل؟ طيب انا دايما بقولها للناس اللي عندي في لحظه يا شباب، بس خليكم معايا بس دي. وعليكم السلام. وصلت معاك؟ طيب حاضر حالا، خليك معايا انا بس. لحظه بس يا شباب، لو في اسئله يا شباب انا معاكم، بس اعمل تليفون. الدكتور وائل قدام ما حدش بيرد على عملين، لا مش بيرد عليه. طيب يا دكتور، الحاج محمد معايا على التليفون اهو، اتكلمنا عليهم كده حد يطلع خلاص. ماشي يا دكتور، معلش اسفين الازعاج انا. حبيبي مؤاخذة يا شباب، انا معاكم تاني، خليك معايا لحظه. تابع لك لو في اسئله ولا حاجه. لا حاضر. اخر حاجه يا شباب، اخر حاجه قدام عشان الحق اروح. مهمه جدا دي. اليوم بتاعنا ده. معلش معلومه بتفيد لسه حاجه. ولا اليوم بتاعنا. ما انت واحد من الناس استفدت من المعلومات دي قبل كده، ما تستخسرش في حد بقى. لا بقول لك اليوم بتاعنا احنا اليوم طول اليوم هنعمل معلومات للناس. ولا انت تروح فيه اليوم بتاعنا. لا ما هو رايح عشان مشوار طويل. بقول انت عامل كل حاجه وشاطر. شايف الفتحه دي؟ الفتحه دي هتجيب ماسوره وتركبها فيها وتخرم لها في الحته اهو، بحيث ان الهواء اللي انا هحرقه بدل ما هو بياخده من الفتحه دي ياخده من الماسوره اللي جايبه الهواء منين؟ من بره. يبقى انا بحرق هواء منين؟ هي كانت فيها الناس ما شفتها. برافو عليك جدع. انا مبسوط منك. امشي طبعا. المهم الماسوره اللي تحت ديت ركبها تاني. ليه بقى؟ انا بشغل جاز بياخد هواء في اكسجين يحرقه يعمل ثاني اكسيد كربون، صح؟ انا ليه اخسر الاكسجين من جوه؟ طب ما انا اجيب الاكسجين من بره، صح؟ طيب تعالى عادي بقى. شفت دي؟ اسمها مدخنه. دي بتطلع ايه؟ على مين؟ طيب
هتقول لي ايه؟ باشمهندس يا صدري تعبني. دخل فين؟ دخل الناحية الثانية. صح؟ طب ما تخليه يدخل الناحيه الثانيه. الراجل ده اهو بيدخن على الفراخ دي اللي صدر ده، تعملها صدرها ليه؟ طب ما تاخد ده اعمل لها موجود. لو برافو خايف عليك عشان وانت شلتها. لو خايف عشان ما تبقاش الدنيا فوق تطلعها بقاع من الحيط يا سيدي هطلعها بقى من هون. عشان ما تنزلش أنا. الدنيا وفترة وبتاع. نمره واحد، الاكسجين بدل ما ياخدوا لي من جوه العنبر هتركب لي الماسوره اللي انت شلتها. تمام. وثاني اكسيد الكربون والدخان والقرف ده اهو طبعا. بدل ما يخش لي جوه العنبر طبعا. يطلعه. صح؟ فهمت دماغي؟ فهمت. ويا سلام بقى لو عنبرنا ملك ده اهو يتحط هنا اهو والفوهه بتاعته هي اللي تخش منها. طيب هو ده اغلبيه فوق. الوقت القلب ده كده بيبقى قافل. هو غزل معايا دخانه كده. لما كده كنت هتاخد طلعه بره. لا العنبر عشان الاكسجين بتاع الماسوره. ما انت ده بيقول لك هجيب لك مصيبه من بره وده تطلعه بره. كده ده اطول من ده. ما هو المشكله عندي ان ده 2 متر و10 مم. فهو مش قادر المسافة يطلعها اللي هي بره. مسافة بره. ماشي ما اعترضناش. طب حتى ركب لي الماسوره تحت والماسوره فوق. انت فهمت قصدي؟ يعني حتى ركب لي الماسوره اللي تحت عشان اخد الاكسجين بتاعي من بره. الاكسجين اللي انا احرقه ده احرقه من بره وركب لي المنخاه ديت عشان ثاني اكسيد الكربون والدخان والقرف والوجع القلب ارموا لي بره. انت فهمت دماغي ولا لسه؟ لو في اسئله عندكم يا شباب قبل ما بتحرك. لحظه. ممكن قطع المكنه نطلع الماكينه خارج العنبر. اهو الراجل بيقول لك اهو ممكن نطلع المكنه نفسها كلها خارج العنبر لو عنبره ملك يعرف يطلع المكنه بره. بس بينه وبينكم الليتر ده ثمنه النهارده 25000 جنيه. انا خاف اطلعه بره العنبر بصراحه. 25000 هندسه. 55000 يا صلاه النبي ده النهارده ثمنه 55000 جنيه. انا خاف اطلعه بره العنبر. في واحد بيسألك بيقول لك ممكن ازاي تقيس سرعة الهواء داخل العنبر؟ في اجهزه بتقيس سرعه الهواء. طيب وانا بقى معقول انا راجل بربي ب 5000 ولا مؤاخذه في الكلمه مأجر الجلابيه. يا ريت مأجر العنبر مأجر الجلابيه. اسكت. مأجر الجلابيه عشان اروح الفرح اللي عندي يوم الثلاثاء العصر دوت وتيجي تقول لي روح هدي الجهاز ب 2000 جنيه. طب في حل. كل حاجه لها حل. صح؟ حلو. عارفين الفتله اللي احنا بنلاقيها في الشكاره واحنا بنفتحها؟ عارفين الفتله الرفيعه دي؟ عارفها؟ عارف. عندك الفتله الرفيعه دي؟ هات لي واحده اللي هي بتبقى رباط الشكاره. وهات لي كيس بلاستيك لو عندك. طيب عارفين الفتله الرفيعه دي اللي هو هيجيبها لي دي؟ انت عايز تقيس سرعه الهواء في العنبر مش كده؟ ما معيش الجهاز ابو 2000 جنيه مش قادر اجيبه. ده انا راهن الجلابيه بتاعتي اصلا عند المكواجي لحد ما بدفع له الاجره. الفتله الصغننه دي هتعلقها لي في الماسوره دي. جميل. هات يا انا ليه بقول الفتله دي؟ فتله هايفه خالص. كثافتها بص هواء اهي. ادي الفتله دي طبعا هقطعها 3 4 فتل. يعني هعمل فتله واحده بس دلوقتي عشان احنا ايه واقفين. شفت الفتله دي خفيفه ازاي؟ هقدر اقيس بيها سرعه الايه؟ الهواء. انت بتعمل حاجات يا باشمهندس تضايق. ركز معايا بقى في دي تبقى فيها ثواب. في العمر الصغير تبقى لحد زاويه 30. لا اسمها ايه؟ زاويه 30. شوف دي؟ جماعه بتوع الرياض. جماعه بتوع الرياض حد عمره اسبوعين تبقى الفتله دي كده. شايف انت زاويه 30 دي؟ شايفها؟ زاويه مثلث. اي حد خد هندسه بتاعت رابعه ابتدائي يعرف الكلام ده ولا الكلام ده صعب؟ كده. طيب في العمر الكبير
يبقى 45 لحد 60. سهله دي؟ في قياس احلى من كده؟ في قياس احلى من كده؟ تاني زاويه 30 فتله اهي رفيعه دي ما كانش يا عم الحاج انا مش لاقي فتل من دي، او بحوشهم عشان الواد قال لي اعمل له طياره في الصيف اعمل له طياره بيها. كل حاجه لها حل. هعمل فيك ايه بس؟ ما انت عمال توفر. انت بتتعبني معاك اصلا. بسم الله الرحمن الرحيم. اظن الكيس ده بقى هتلاقيه. ما تتعبنيش معاك بقى. طب ولو ما لقيناش الكيس يا هندسه وضع التربيه. هبقى اجيب لك كيس من باتنا. ده انت غريب. حته كيس الصغنن الجميل ده نفس اللي احنا قلناه. سهله دي. ما تصعبهاش على نفسك. اوعى تقول لي بقى مش هلاقي الكيس ومش هلاقي فتله. يبقى انا عندي زاويه 30 اهي لحد 15 يوم، بعد 15 يوم زاويه 45، بعد 25 يوم زاويه 60 اهي. سهله دي. الأهم من ده كله الفرخ نفسه. خلي الترمومتر بتاعك هو الفرخ نفسه. عبد الله حسن بيسأل يقول لك سرعة الهواء في الباكات القريبة من ايوه الشفاط أقل من عند دخولها من الخلايا مع وجود من حرفات في السقف. ايوه هل في حل تاني بعد إذنك لزيادة الأكسجين عند الباكات القريبة من الشفاط؟ ايوه حلو. السؤال ده جميل. السؤال ده جميل. بص يا سيدي، كل ما طول معاك العنبر ادي تنافيس ورا. ليه يا باشمهندس؟ حاضر عينيا. احنا دلوقتي كلنا راكبين في اتوبيس مش كده؟ صح؟ حلو. الهواء اللي داخل من بره زيرو تلوث صح؟ عدى هنا خد شويه تلوث صح؟ رجع ورا خد شويه تلوث، رجع ورا خد شويه تلوث مش كده؟ طب ما تعمل لي ريفرش من شباك صغنن هنا. ده كده تعالى انت بص لي كده. اعمل لي ريفرش من شباك صغنن من هنا. استنى بس يا باشمهندس استنى. انت في فيديو قبل كده قلت لنا ان الشفاط بيختار اقرب نقطه ليه بيسحب منها هواء. انا بقى لو فتحت ورا مش هيسحب من قدام. برافو عليك جدع. عشان كده لما تيجي تفتح ورا افتح صغنن قد كده. تاني تنفيذه. لكن ما تروحش تفتح لي الشباك اللي ورا على الاخر، ما هو هياخد الشباك اللي ورا هيستقرب. كتمت لي انت اللي قدام. طيب افتح اللي في البحري ولا اللي في الابلي؟ على فكره العنبر ده شرقي غربي. طيب افتح اللي في الشرقي ولا افتح اللي في الغربي؟ برافو عليك كده. عكس اتجاه الشمس. يعني الصبح هفتح من الغربي، اخر النهار هتقول لي ليه يا باشمهندس؟ اقول لك برافو عليك كده. سؤالك ده حلو قوي وعجبني. ما عليك مسألة. بص يا سيدي، الشمس لما تبقى ضاربه هنا يبقى الهواء اللي داخل من هنا ايه؟ سخن صح؟ صح. يبقى انا ما افتحش من هنا، افتح من هنا. من هناك، لان الهواء اللي هيبقى داخل من هناك بارد هيساعدني في تبريد العنبر ومش هيعاكس التبريد قوي زي اليمه اللي فيها الشمس. الله عليك تعجبني دماغك. وينفس هواء. يبقى انا كده السؤال ده بتاع مين الاول اللي هو كان بيسال على بتاع عبد الله حسن بس. امال ما ظهرش ليه؟ ما علينا. يبقى انا هعمل التنفيذه كل ما اقرب من الشفاط هعمل الحته الصغيره دي اهي. نعم سؤال. انا الله يبارك لك يا رب. معظم الناس يعني بيعمل ايه؟ الساعه جت 5 6 المغرب حرر عليه بطل التبريد. لا كمل لك بس هندسه. معلش يعني حاضر. الحراره نزلت 27 26 25 مجرد يعني يبطل التبريد يروح لو عنده 4 شفاط يروح فاصل 2 منهم. خلي شفاطين 2 بس اللي شغالين اول ما يفصل التبريد. ينفع حضرتك اقوم من تحت البطانيه قدام المروحه او العكس؟ ولا انت بتيجي بقى في عز الشتاء كده هم زمان لما كنا نروح عند ستنا البيت الكبير
والمؤمن بقى لمة عياله وبتاع، ونيجي واحنا خارجين تقول لك اشرب لك بق ميه قبل ما تخرج بس. عشان ما تاخدش برد. قبل ما تخرج عشان ما تستهواش. مش كده؟ هل انت يخش عليك الصيف تروح قلع بقى هدومك كلها وقلع على الجاكيت يقعد وقلع على البلوفر واديني الحته نص كم، ولا منين على الجاكيت الاول في حاجة وبعد واحدة. كده البلوفر وبعد كده ابدا البس القميص ابو كم وبعد كده واحده واحده ايه يا زباين؟ صح. الانتقال من التبريد الكامل، لان مفيش تبريد، لا الدواجن روح زيه وزيك، اللي مش هتعمله مع عيالك ما تعملوش مع الفرخ. الفرخ ده ابنك. ممكن توصل بيا الوقت ان انا افضل مشغل تمرين لحد العشاء مثلا ما الساعة تشغل 9 تبريد. بالليل 10 بالليل. شغل تبريد. الشريف الدالي هندسة بيقول لك المقاس المناسب لشبابيك كام في كام؟ على حسب مساحه عنبرك وارتفاعه. لا بص، ما تستهونش بسؤال، اصل هو يمكن مستجد، يمكن يعني ما نستكبرش على الناس. بص يا سيدي هقول لك يا سيدي، لو عنبرك زي العنبر ده، انا شايف ان التهويه دي مناسبه للعنبر ده بالمقاس ده. طيب انت عنبرك اطول شويه، زود شبابيك. طيب عنبري اعلى شويه، زود شبابيك. يبقى تتناسب حجم الشبابيك مع حجم العنبر اللي هو طول وعرض وارتفاع. ايه تاني عندك؟ ها عندك اسئله تانيه؟ عندك اسئله تانيه؟ عندك اسئله تانيه؟ اكيد. طب انا ما استاهلش البتاعتين اللي لا يا عم، البتاعتين التانيين اللي راحوا نهاركم ابيض. ده لحم اللي هو انا طبعا بحب اهزر يا شباب، الناس ديت اهل كرم وناس فوق الاحترام، بس لا هم كفايه على الثلاثه دول. الله يبارك لك. سؤال شنو بقول؟ تاني عيني. بالنسبه للرز نسيه كم مره في الدورة؟ انا ماله مال الرز. كويس انت قلت رز. المزرعه ديت حواليها من 3 جهات مزروع رز، وقدامهم من هنا كده الطرفين او الترعه، وبالتالي بيشتكي ان طول الدوره عندي الرطوبه عاليه. طب وايه يعني المشكله ان الرطوبه عاليه؟ لا ازاي؟ كل ما زادت الميه اللي في الهواء قل الاكسجين، صح؟ زي الازازه اللي مع حضرتك دي، كل ما حضرتك هتشرب منها اكتر فانت بتقلل الرطوبه، وبالتالي بيبقى فيها كميه هواء اكتر، صح؟ جميل. طيب اعمل ايه يا باشمهندس؟ انا عندي رطوبه عاليه. رطوبه عاليه يعني الفرخ حاسس ان الحراره عاليه، ودي مخليه الحراره الفعليه اعلى من الحراره الموجود. طب والحل يا باشمهندس؟ عينيا يا سلام. هجيب لي شويه دقيق وترش لي بهم الحته اللي ما فيهاش فراخ. دكتور خلال الاوضه دي اللي بره دي، مش انت قلت لي ان انا ما يبقاش عندي فراخ هنا؟ طب ما ترش لي جدا ورش لي جدا. طيب الرطوبه وهي داخله من بره الجير هيعمل فيها ايه؟ اسحبها. اسحب ابوها. الجير يمتص رطوبه بس عشان ده احنا نعمل. دي نمره واحد. نمره اثنين، انا عندي جنبهات حافظت على الرطوبه تحتها. طيب انت جيت في مره كلمتني قلت لك اعمل حاجه حلوه خالص. لف، ايوه نلف من هنا. قلت اعمل حاجه حلوه خالص. مش دي ساعتك؟ ايوه. وده الصوره ده الناس اللي الصوره برضه عاليه بس الجير اكتر. الاثنين مع بعض. الجير احسن. الجير احسن. ولو تجيبوا جير نص مطفي يبقى سلام. في جير مصر لا نص مطفي. انت عارفين نص ده على بعض، ده لوحده ده لوحده. كل ما كان الجير اقل في الطفيان هو بياخد ايه عشان هندسة عبد الله حسن بيقول لك امتى افتح الشبابيك اللي تحت في الصف الثاني من شبابيك الخلايا هندسة بعد اذنك؟ في العمر الكبير. ولو ما عرفتش تروح هيبقى افضل. لو استغنيت عنها يبقى انا جيت قلت للراجل الطيب ده يعمل لك حاجه حلوه خالص. المفروض ان في خط سقاف اهو. تمام؟ تمام. قلت له هيجي بالكوريك بتاعه وينظف بعض دي ويعمل لي نفق كده. النفق ده رشور بير كانك بتدهن.
بدر يعني ايه يا فندم؟ نظام بدر يعني بدر، بس هتدور من ورا لقدام، من قدام لورا. هتقول لي ليه من قدام لورا؟ من ورا لقدام ده بتقول حاجه غريبه، بطنك بتضايقني. هقول لك حاضر. لما انا ابدر من قدام لورا، البدر اللي انا بعمله ده بيطلع منه عفار، مش كده؟ الشفاط هيسحبها اول باول. فلما اجي اطلع الباكيه اللي بعدها هيكون الباكيه اللي ورا ايه؟ نطفت، صح؟ لكن لو عملت كده انا ببدر وعمال احط معايا يزود. لكن كده بدرت دي هو سحبها ايه؟ صح؟ صح؟ واحده واحده، خفيت واحده واحده من ورا لقدام. اي عمر ايه؟ اي عمر يقدر مثلا تقريبا عمر معين. طيب انا ببقى محتاج رطوبه في الاسبوعين الاولانيين عاليه شويه، فما بشوفش بالي بالاسبوعين الاولانيين. بعد 15 يوم. بعد 15 يوم نزل لي الرطوبه من 35 ل 50. تمام؟ كل ما قلت الرطوبه في العمر الكبير افضل. اتفقنا يا شباب؟ عندك اسئله ثانيه؟ لا كده تمام. تمام؟ هضطر اني بس يا شباب لان طبعا مشوار طويل، ولو في اي اسئله ممكن افتح شبابيك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.